سلام، شراكم؟ J'espère راكم كامل ça va. اليوم جيت باه نزيد نقترح لكم احدى طاولات الافطار الرمضانية اللي حضرناها خلال شهر رمضان الكريم. والوصفه المميزة اليوم هي هاد les oranges trompe-l'œil اللي شفتهم في تيك توك وعجبوني، قررت نجربها. درنا هاد la salade froide، درنا ال plat تاع التليتلي، الله الله عليه كيما راكم تشوفوا. درنا aussi طاجين شباح الصفراء ب les poires confites و les oranges وزبيب et tout. الوصفة كاينه على القناه. درنا des mini pizzas، درنا شوربة فريك، خميره و les jus et tout، toujours لازم يكونوا حاضرين. دوكا يلا نروحو مع بعضنا نوجدو هاد les oranges trompe-l'œil. اول حاجة حكمت les carottes، رحيتهم bien في l'hachoir، درتهم في منشفة نظيفة وحاولت اني نعصر منهم كل jus اللي فيهم. D'un autre côté حكمت le riz blanc étuvé، رز ابيض مفور، درت له كمية تاع الزيتون coupé وباطا تاع طون زيت. بعد ما نحيت منها كامل الزيت الزايدة هذيك، حركت كلش bien حتى امتزجوا المكونات وزدت لهم كمية من la mayonnaise وحركتها bien، خليتهم à côté. ودوك نروحو نبداو نوجدو في les boules تاعنا. شوفوا النتيجة اللي تحصلنا عليها، ونبدا نشكل في كرات بهذا الحجم، يكون حجمهم متوسط. شوفوا كيفاه هاي النتيجة اللي تحصلت عليها. حنا هنايا راح نروح نجيب les carottes اللي خليتهم قطرو مليح. شوفوا نديرهم في une assiette و نرولي فيهم هذوك الكرات تاع الارز حتى يتغطاو من كل الجهات. كملت كامل الكمية اللي عندي ودرت لها هاد la petite décoration بهذا الشكل اللي راكم تشوفوا فيه. وكانت هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. في الاخير ما تنساوش ديروا abonner في القناة، j'aime la vidéo، un petit commentaire، و bien sûr تجربوا الوصفة هذه وتستمتعوا باللذه تاعها. و à la prochaine vidéo ان شاء الله.